Salam alaikum. Je suis en train de préparer شويه ديال الرفيسه. دونك عندي هنايا في شيف سيري درت الدجاج البلدي، درت البصيله، درت الثومه، درت الزعفران الحر، درت المساخن، درت البزار وسكينجبير و شويه د الملحه، درت قاد الملحه والزعفران الحر، ما عرفتش قلتو ولا لا. ربطت القزبر ومعدنوس وصافي، ودرت داكشي كله، ديتو وجبتو بلا سباتول ديال توبروير حتى هي. دونك غيان دو شويه السمن، دونك غيان دو زعما دو ميستيريو، جوست العطريه نورمال ديال الرفيسه. تبارك الله، راه كلكم المغربيات الحادقات كلهم كيعرفوا يديروها. مي الجديد اللي عندنا افيك شيف سيري سي كو ما غنديروش الماء في الطياب، اون با بوزوان الطياب، يعني فيغ لا فين د لا كويسون. بوغ ايتر اونيت، الا كان الناس كثار ومحتاجين الرغيفات، محتاجين زعما عندنا رغايف بزاف، كنزيدو طريقات ديال الماء. سينون بوغ يعني ان نومبر ريدوي دو بيرسون، بحال لو كا ديالي انا دابا 4 الناس، جي با بوزوان كاريمون نزيد الماء اون فين دو كويسون. نتلاقاو مع بعضياتنا فيغ لا فين د لا كويسون. انا دابا غنردو بعدا قبل من لا فين د لا كويسون نوري لكم العافيه قداش كنديرها عليها وشحال كنخليها ديال لو طون دو كويسون، ومن بعد ان شاء الله نشوفوا مع بعضياتنا الريزولتا. ريغاردي هادي راه دابا بون il faut dire que بعدا pour vous dire واحد لو ديتاي على الشيف سيريس، سي كو عندي هاد لو كوفركل كيخدم لي مارميت كوم هو ديال هو على باز ديال لا بويل، مي كيخدم لي مارميت pour une cuisson à l'étouffée. Ça veut dire que quand on veut cuire quelque chose et laisser échapper la fumée من هاد جوج تقيبات، هانتوما شوفوا je suis en train de cuire autre chose هنايا، شفتي تخرج la fumée من هنا. donc du coup on a moins de البلول، moins de bouillon في الماكله ديالنا. وهنا هانتوما quand on veut avoir plus de bouillon on cuit à l'étouffée à l'aide ديال هادي ديال الدجاج. هانتوما اي سي شو باسكو مالوغوزمون بيسكو حتى هادي حدا هادي يدي سخنات، اكسكوزي موا. دونك هنا هانتوما ها المريقه، شفتوا داك الماء اللي في الكوفركل، هذاك راه كيرجع في وسط المريقه. دونك هانتوما هادي راه سون افوار اجوتي حتى جغمه ديال الماء. كيبان لكم الى اون تران بوير. هادي راه غير الماء ديال البصله وديال الدجاج. دونك ها هو كيبان لكم، وداك النقيطات اللي في الكوفركل غيطيحوا ثاني حتى هما وكيزيدوا الماء دوكو فيها. دونك هادي هي لا كويسون ا ليتوفي. دونك اون فوا توجد غادي ندير لكم ان شاء الله ريزولتا فينال. فوالا ها هي الرفيسه ديالنا بعد لا وجدات. غاردي المريقه، الله يجعل البركه. pour moi et mes enfants ça suffit énormément. Je préfère que ça soit de l'eau ديال زعما je préfère leur donner de l'eau اللي هبط من التجيوج واللي هبط من هذا، سورتو كو الدجاج زعما بلدي ما نخافش من المريقه ديالو وداكشي، que de rajouter de l'eau. et si besoin il y a من غادي نجي نسكي، راه غادي نزيد الميها. المهم ان توكا الدجاج ديالنا وجد، المسائل ديالنا هي طابت. ايوا بالصحه والراحه. غادي نزيد عديسه دابا في ديك المريقه، غادي نهز الحيمون نزيد عديسه في ديك المريقه، ومن بعد ان شاء الله نوريكم لو ريزولتا فينال. دونك فوالا ها لو ريزولتا فينال. هانتوما الرفيسه بيان فيها الماء، ولكن زدت شويه د الماء في الاخر على ود خصني نفرق. مالوغوزمون ما تجمعناش حنا كاملين. دونك كون فو فويي سكيت غير النص، والنص خليتو حتى لابري،
وسقيت دابا ها هو، يعني ها هو الطبيز اللي سقيت دابا بوغ لي زونفون موا اي لي زونفون زعما. وصافي وخليت نص تيجي مون ماري. دونك فوالا، بون ابيتي ا توس. وهذه هي رفيستي المتواضعه.